ديربي ان شاء الله يخرج شباب، un bon match. احنا مع l'USMA من بكري معروفين بلي fair-play كاين. دوك شغل كان بالك هما يحبوا يربحوا pour l'équipe، وحنا نحبوا نربحوا لحومتنا. Premier derby في البطولة الوطنية مع الحراش، ان شاء الله يكون روح رياضية ان شاء الله فوق الميدان وفي المدرج ان شاء الله. الحمد لله حنا يا احباب و l'USMA جيراننا، وان شاء الله le meilleur qui gagne، وتكون روح رياضيه، نشوفوا ماتش ونجوا للديار لاباس بينا. هذا ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. روح رياضية اللي تغلب ان شاء الله l'USMA bien sûr تربح. تاع دربي تاع بكري كنا نتلاقاو les deux tribunes، نقعدوا مخلطين، والماتش يعقب ويعقب شباب ونجو خارجين كاع كيف كيف. ماذا بينا les supporters يكونوا في قوة. احنا مدرسه وان شاء الله يكون ماتش شباب و meilleur qui gagne. جزيريين كاع خاوه، كلمة واحدة، يد واحدة، بالون في كلش. احنا خاوه، احنا خاوه، l'USMA ولا الحراش. نذكر أن الديربي العاصمي الذي سينطلق بعد أقل من نصف ساعة من الآن سيبث مباشرة على القناة.